محمد. وعلاش ما تعطيش؟ علاش فين؟ غنشوف. فين هبيل؟ واقيلا انت وقيلا عندي. وبنادم غا حاضينا وبغى يجري علينا باش تعرفوا بنادم ميكروب. تنقاد الصوت اخويا. واك اخويا، اخويا. تنقاد الصوت اخويا. عاد تنساوي. منين خرجتي نتايا منين؟ عاد تنساوي نسمعك شي لعيبة. منين خرجتي اخويا؟ ديالك هادي؟ الله اعلم، انا حاطه اخويا خرجتي المناضه. يعني ما فيها باس، عاد تنساويها باش يرجع لي الصوت باش نعرف نغني. كمل هاك سرع. بلاش نشوف. باقي ما رجعش. اخويا ما كنت شحفان. فين كنتي خارج من الغابة ديال منين جيتي انت؟ منين؟ ها من هنايا. منين؟ ها من هنا. انا كنت عدايز من هنا. عدايز؟ عدايز. منين انا دايز؟ كنت عنساوي باش حيت عندي واحد السهرة. السهرة؟ اسمع. سمعك. سمع شوف. وبنادم غا حاضينا وقال لك شربتي لنا الدكة ديالنا. بنادم مزنزن. ماك اخويا مزنزن صاحبي. قال لك شربتي لي مناضه. نوض اخويا نوض. عجبتك؟ نوض. كيفاش؟ نوض غير اخويا. كيف غير؟ نوض اصاحبي دبر على راسك اصاحبي. شربتي مناضه كمل اخويا. وما عجبكش هادشي؟ كمل مناضه، كمل مناضه ونوض اخويا. نوض اخويا كمل مناضه ونوض. مال خويا منين؟ وقال لك هاك كمل مناضه. وبنادم يدير ها ولا هان ما نتفاكش معاه. سي محمد نوض اخويا نوض. كيفاش نوض؟ نوض اخويا نوض. كيفاش نوض؟ نوض صاحبي نوض نوض. واش انت مزمزن ولا شنو؟ انا هضرت معاك. واش انت مزمزن ولا شنو؟ نوض اخويا نوض. وعلاش غنوض؟ ما هضرتيش معايا. ما هضرتش معاك انا. يلاه ريح. ما تديش عليهم هادو الدراري الصغار، ما تديش عليهم. ما تديش عليهم ولا يهضر انا معاك. سي محمد، وسي محمد. رشيد هذا ماشي سي محمد. وسي محمد كيفاش اللي هضر انا معاه؟ كيفاش سي محمد؟ كيفاش اللي هضر انا معاه؟ كيفاش سي محمد؟ هضر اصاحبي كيفاش اللي هضر معاه؟ انا هضرت معاك انت؟ تهضر معاها هي؟ كنهضر معاها. يلاه هضر معاها. وريح. ريح. تزيد تسمع. منين جيتي انت؟ منين؟ قال لي منين جيتي؟ وقال لك كتهضر مع من؟ معايا. وبنادم راه يدير ها ولا ها ما نعقلش عليه. واسي محمد منين جيتي؟ قلت لك منين جيت انا؟ هاد القطاره هادي راه سير بحالك اخويا. واش انت شوية ça va pas؟ ولا ça va pas. واش انت هو هذاك؟ ما تخليوش الفنانة يعزفوا مزيان تا. ها؟ ريح خويا ريح. سير اصاحبي منين جيتي سير كمل طريقك. نريح شوية نتسرح وغنمشي. ما تهضرش معاك اصاحبي، تنهضر انا مع القيطاره. تهضر معاه؟ زحزح. وهي خويا المزحزح ولا عندك شي بلاصة سير ليها. وسي محمد من هنايا. ونوض من هنا سي محمد زري. نوض من هنا سي محمد زري. وعلاش غادي نجري انا دابا؟ شنو درت لك انا؟ واش درت لك شي حاجه؟ سير كمل الطريق اللي جيتي منها. وانا جالس نتسرح انايا، انا باغي répéter، عندي سهره، عندي سهره. شحال دابا الساعه؟ شو انا بلي هارب جاي في واحد ما نعرف عقله هارب له ولا راه انا اللي هارب ولقيتك هنا. وانت اللي أنت اللي هارب ضاربني، سير تصلتي عليا كمل أنا. الهربه تاعك. وانا جري. تنعزف انا تنتخلوى، انا تنبغي نعزف انا والقيطاره ديالي، تقول لي لا. وبغى يجري علينا باش تعرفوا بنادم ميكروب. سي محمد، سير بحالك اصاحبي، سير بحالك اصاحبي، سير بحالك، سير بحالك اصاحبي. انا خويا ما قالش حداك، صافي. منين جيتي انت؟ منين؟ عرفتي شنو قال لي؟ قال لي منين جيتي انت؟ هذا بغى يدبر فيها. كي جاتك النغمه؟ النغمه مزيانه. انت هو هذاك شويه. ما ديش شو تيكمي هو، ما ديش عليهم، ما ديش عليهم. وبنادم مريض، حنا بغينا نتخلوه ونغنيو، وهو قال لك هنا علاش شنو كدير هنا؟ نوض اخويا، سير بحالك، ما تبقى حاضيني وكذا دابا. نوض صاحبي، نوض بحالك. ما تبقى حاضيني يا صاحبي. ونوض الطريق اللي جيتي وانا جالس منها انا علاش كمل جيتي ليها. عندي؟ علاش جيتي صاحبي عندي؟ نوض. انا جالس انا علاش جيتي عندي؟ دير معايا واحد زوين وغنمشي بحالي. واسير اخويا بحالك. ريح نقول لك دابا، ريح نقول لك. واسير بحالك والله اخويا. تا نقول لك ريح. شنو غتقول لي؟ ريح نقول لك. اخويا. انت عشيري دابا بالرجوع، دابا دير معايا واحد النهار. انا دابا عندي طياره، باغي عندي واحد السهره، غادي نمشي للبنان. وبالرجوله نلقاش عندك شي 3000 درهم تعاوني بها خوك انا. وي 3000 درهم ولا؟ واخويا وسي محمد. وعلاش ما تعطينيش؟ علاش فين؟ ماشي. علاش اصاحبي علاش؟ كيف؟ اسمع، اسمعني اسمعني. علاش؟ اسمعني اسمعني. علاش؟ باش باغي نمشي. علاش اصاحبي علاش؟ اسمعني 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 دابا اسمع اسمع. شوف شوف، هو حقار حقار نخرج. حقار. جابني انا بير بغى يحقر عليا. يا عمي يا عمي يا عمي. بغى يحقر عليا حيت جابني انا هبيل. واقيلا انت وقيلا عندي المحكمه شي مصيبه كحله ما كايناش كاع. وحيد عمي. اجي اجي اجي، اجي نضحك، اجي نضحك والله. صحاب لك انت باغي يحقر عليا. ها هو السيد بغى يجي يفكنا كاع، شي بغى يجي يفكنا. انا راني صيفطنا غا عشيرك، راه هو. اجي اجي هاني دوز معنا خويا، راه قشبنا معاك شوف، ولكن عشيرك هو سبابك. هاني مسموح دوز معنا خويا. دايز.